عليكم اخواتاتي، سلام في قناة مكتبه شويخه شويخي. كيما العادة كيما عودتكم جيتكم بجديد مبسس في الدار. شوفوا العبار، انا درت 3 كيسان او 3 فناجل تاع القهوة. انا عائلتي صغيرة عبرت بهذا، انتيا وعائلتك عبري بالكاس اللي تعبري به، تعبري به كلش. تبعوا مع اخواتاتي. درت واحد المغرفه تاع سكر وقرصه تاع ملح، الملح قرصة على حسب المذاق. راكم تشوفوا اخواتاتي 3 فناجل تاع قهوة تاع سميد متوسط، مغرف تاع سكر، قرصة تاع ملح. هذه قرصة تاع ملح تخلطيهم كامل، والفنجان او الكاس اللي عبرتي به السميد تعبيه به الزيت. ديري كاس تاع زيت، 3 تاع سميد يقابلها كاس تاع زيت. ها وين هذاك الفنجان تاع القهوة اللي عبرت به السميد هو اللي عبرت به الزيت. خلط كلشي مع بعضيه، مبسس مليح مليح كما راكم تشوفوا خواتاتي، راني مبسس فيه مليح. يخرج لك واحد المبسس روعه، خفيف وظريف وما شاء الله ويتقرمش. المهم بسي هكا بيدك ضربي ولا مليح مليح، خلطي كل المكونات مليح. من بعد عاد زيدي رشي رشه خفيفة بالماء ولوي بايديك بصباعك مش بيديك، تلوي تلوي وراكي تشوفي تتحسي بلي صح تشمخ والماء دخله. انا دوك راني مبسس، دوكا وين الماء نرش رشه خفيفة، رش وعيني ميزان، ماشي تروحي تجرونيه كاع ولا تنشفيه تاني يجيك عاصي ما يجيكش يتفتت الماء. انا دوك راني نلوي بصباعتيا كيما نبركشو الطعام، كي نحس بلي عاد شوية ناشف نزيده شوية ماء، حسيته normal خلاص. راني نلوي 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 باه يدخل كامل شغل، غير بصباعتيك تلوي باش كي يدخل الماء كامل مع الزيت ويمتزج كلشي في بعضيه، عاد تحسي بلي العجينة راها مليحة ولا لا، ناشفة ولا متماسكة ولا شوية مطلوقه. انا هكا راني ندير دوك نتوشيه بيدي، نحسه شغل كي نعبز عليه بصباعتي نحسه شوية ناشف، نزيدها رشه تاع ماء. ها زدتها رشه خفيفة تاع ماء بصباعتي. كان خاصها حاجة قليله تاع الماء، ونزيد نخلط. خواتاتي ما تنسوش ب les j'aime les j'aime les j'aime les j'aime، بارطاجوا علقوا شوية تعليقات، بارطاجوا الفيديو la famille تاعكم، الاقارب اللي تاعهم الفائدة. voilà شوف انا من هذيك الرشه ما زدتش، راني نخلط. المهم خواتاتي ما تنسوش العبار، العبار الكاس اللي تعبري به تعبري به كلش على حسب كمية العائلة. انا عائلتي صغيرة جاني واحد 12 حبه ولا هذيك هي عشوينا بهم. من بعد طميه كيما هكا كيما تشوف فيا نلم فيه. ها وين شوف تحسيها بلي عجينه متماسكة، قاعد نلم فيه ونبسه شغل بصباعتي وايديا، ونقعد هكا. الحجم تاع المبسه كل وحده كيفاه، انا ما نحبش المبسه جاية غليظة، نحبها متوسطه هكا، الحجم تاعها لا باس به. ونبدا ندير هكا بصبعي وايديا باش الحواشي يتدخلوا في بعضيهم ويتبسوا مليح. راكم تشوفوا كيفاه نبسس فيها، و même temps راني نعبز عليها في الوسط باش تحل مليح ما تكونش مكربسه. واش صح روحي ماما دوك صح دوك هكا بس خواتي كيما راكم تشوفوا فيا بهذه ال option، وعبزوا في الوسط باش تحل العجينة شغل تعدلوا الحواشي وتعبزوا في الوسط باش تعدل العجينة تولي سوا سوا، وما تجيش جهة طالعه وجهه هابطة، جهة غليظة جهة رقيقه. voilà كيما راكم تشوفوا خواتاتي، بغيت ندير معكم كاع الخطوات باش تقبضوا نبسس. من بعد كاين نقسميه بالخدمة على حسب الحجم اللي تبغيه، كاين اللي يبغي حبات كبار كاين اللي يبغي حبات صغار. انا نبغيهم نص نص، ما هم كبار بزاف ما هم صغار صغار. voilà كيما راكم تشوفوا. les j'aime خواتاتي دعموا القناة اختكم فاط شويخي شويخي ب les j'aime، وما تنسونيش بالتعليق. voilà العد لي الحبات الوساطة عد ليهم رديهم ملاح، وهذوك الطرافه حاجة باينة يجوا مقنتين يجوا مثلثين معليش. قصيهم بوحدهم شغل قطعهم بوحدهم. هاد شوف انا عدلتها وحده وهادوها. voilà جاوني واحد واحد 12 ولا 13 حبه. دوكا والزيت درته يسخن، الزيت خليته يحمى مليح، المقله تاعي تحمى تسخن مليح، ودرت فيها مبسس تاعي يطيب. تشوفيه يتحمر وجد، ارميه في العسيله. انا كان عندي شوية عسل دفيته حميته، كان شوية هكا جامد ثلاجه، جبدته حميته غير دفيته، والمبسس حامي رميته في داك العسل وقعدت نعسل فيه باش يشرب، parce que راكم عارفين بلي ما كثرش السكر في المبسس على خاطرش بندير العسل. كيما راكم تشوفوا خواتاتي. تعسليه مليح، هو حامي يشرب داك العسل يطلق ويجي هشيش. المهم راكم تشوفوا راح نفرغهم في هذا الطبسي، نكب عليهم العسل باش تشربوا كاع سوا سوا. راهو حامي شغل يحرق فيا. كيما راكم تشوفوا جا روعه، جايت هشيش ويتفتت. انا فقط المقطع تاع انني نجرب لكم حبه هكا نكسرها ونوريها لكم. فاستها لي بنتي parce que علاه انا كنت حاطه ال portable نكاميري ومرة على مرة نوقفه. الوقت اللي انا جيت نكاميري كانت بنتي déjà حالته وانا عم بالي راني شعلت، وانا هذا في اللحظة طفيت باش شعلت لا بها ما بالي ما جربتش لكم حبه متفتت. معليش فرصة اخرى ان شاء الله. ودوك نجرب لكم حبات راهم قاعدين، نجرب لكم كيفاه جا هشيش. راني تفكرت، راني déjà monter في الفيديو تفكرت بلي قاعدة حبات، دوك نوريكم، دوك نضيفهم لهذا الفيديو نوريكم كيفاه جا هشيش ويجي روعه والله. زعما حاجة تاع عشويه، خير ما تروح تشري حاجة من برا ماك عارفه كيفاه طايبه ولا كيفاه مخدومة. كنت دايرة حبات يطيبوا هادو نحيتهم توالا، راني حانتني رميتهم في العسل يتشربوا. دايرة كاس لاتاي كويس لاتاي بشوي نعناع، وراكي عشويتي وعشويتي بنياتك وزوجك. المهم اخواتاتي ما تنسوش les j'aime partage vidéo. دوك نجرب لكم الفيديو تاع الحبة بالصحة والراحة. احباباتي شوفوا الطبسي كمل، بصح بقاو واحد الحبة تاعهم هنا، هادو الحبات راح نسييهم معكم نشوف لكم كيفاه جاني، كيفاه جاي يتفتت. شوفوا اخواتاتي جربيهم مش راح تندمي. شوفوا ها هذه حبه تقريبا ما تشربوش عسل، بصح شوفوا كيفاه جاو. شوفي جات تحفة مبسس. شوف انا حبه كيفاه ما نجينيش، ما نديرهاش رقيقه غليظة بزاف، شغل مليحة تقدري تكسريها وتاكلي بالصحة والراحة اخواتاتي، بصحاتكم ومع السلامة. فرصة اخرى ان شاء الله. ما تنسوش بلي j'aime و partage الفيديو. ها هي كامل كيفاه جاو. بصحاتكم، مع السلامة، فرصة اخرى ان شاء الله.